مرحبا بكم متابعين الكرام. بويا ما راد الولد ابو التريلا ما رده سوى تجريب. انا اخوك هذا بعده شنو هاي خطيه قاعد يدور على علاقة الصمون مالته، كان جايب صمون للريوق همزين طبق عليه هذا ابو السيارة. يقول له ايش بيك خويا غير تدير بالك؟ قال لهم تعالوا دور علاقة الصمون وياي. هنا هاي البت سباعية جابت علاقة الصمون وتدفع بابنها وراح يسوي ريوق بالبيت. بس بويا انا اخوك والكم غير طرقعة، هاي واحد يمشي بالشارع ويطيح عليه شجرة هسه تقول ويا روحه دليفري واحسن. هذا الوليد يفتهم قال لك انا شني بالولاية، خلينا هنا بحضن الطبيعة، الولاية صارت تخوف، يروح يجيب صمون لو طقت ريله لو طيح عليه شجرة، خلينا هنا متونسين بهذا الخضار وهذا الماء. بوياي انا اخوك طاحت علي وذرة من الجبل، بوياي والكم صدق شذب، بالله خلينا نشوفها بالفار. وكبر الله. وهنا الوليد قال عمي شلنا بحضان الطبيعة، خلي نرد للولاية احسن لنا، شغلة هنا مو شمان. بوياي اي ماكو احلى من الاجواء الرياضية، وهاي اللعبة اللي يقمزون بها بالعصا يسموها زانه ما ادري شنو. ليش ابوياي انا غلام ابوي، هاي وين راحت الزانه؟ ابوياي هم مين دا يطلعها؟ هاي طابة بالبيسه، والله خل نشوفها بالفار. يا ابوياي هاي الزانه شقلبتها زانه هنا. ابوياي هنا الوليد غاسل سيارته طابقها برا الجراج وضارب سرعة على جماعته يريد يقبط ويطلع قبلهم. السيارة ضاربها بازة والتايرات ضاربها اسفنجة ومتحضر. بوياي يا انا اخوك هاي شنو؟ لا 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 بوياي لك هاي ردت انا اخوك، لا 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 الثالثة ثابتة. بويا انا اخوك يا بوياي رد ابو لك رحم الله والدك، رجع لي ورا رد بويا، اخ طق الحائط النوب يا بويا راح يطيح الحائط عليهم النوب. بوياي هنا العمود طاح على السيارة مرتها مرد تقوص شيبك وطاح له بعجينة، هسه بيها صاروا بيتزا، اظن راح يطلعوهم منها قشط. شي يطلعوهم؟ كان مش ضال بيهم. بويا انا اخوك شنو هذه اهل المدرسة، شنو هذ بعده صديق شذيب نوب انا جوارهم جاي يركض يقول سلامات بالسيارة ولا بالعمود، يقول عادي عادي انا رايد سيارة كشف. وانا صاحبنا ابو سمرة كاس شمسيته ويمشي جوال بواري يجرى الماء تقول لقطة من سوبر ماريو. بوياي لك صدق صارت سوبر ماريو، هاي شنو هاي طيح ذني بوياي. بس هذا ابو سمرة خاتمها جا طاح جوا وطلع للوحش. علي فرزوق مطلع الفصيل ماله عرضات بهالبرد هذا ودق لهم وتنكب شناح جماعة تنكبوا ومستعدين للرمى. انا اخوك هاي صار خلينا نشوفها بالفار. بوياي هات صاحب الورا رماه بالغلط وشان طير يا فوخه، ذكرني بمدينة برفعة العلم من طق معاه ونطير باروكته. عودة إلى الأجواء الرياضية ولعبة الشنطرة وبلبل. هنا الولد طق البلبل وطير بوياي هاي وراح البلبل. بوياي بالله طلعوا لنا الفار. الوليد كان عايف اللعبة وملتهي يسولف الصاحبة على عركته وين نسابته، ما يدري كان اللي بقى بوجهه ولا بيك بخت كان عواش فشك. اهو انا ضوجر من هاي لقطات الداش كام كلها طلايب. بوياي طق البت على باسكلها بالله ما تطون الفار. يا بوياي شنو بعدها واقفة على رجليها مركب صدق شي بردون الفار. ادري رحمة الاهل شنو رجلي شنايدون شنو ما عندش عظام. البت شالت باسكلها وراحت تخابر عمامها وابو التاكسي ولا يمه قاعد يدور شخوط بسيارته. اهو هم داش كام انا اخوك شنو هذا منين زبق هذا ضرب الاشارة وكان بق المرة خطيها جايبه صابون وجاية، بس هاي المرة مبين عليها عادي عاد الشغلة كل ما يجيب صابون تريد تلبق بسيارة. بس عينت عيدي وقالت طيح الله حظك. هنا بالتريله جايب له درب مخضر وجاي نزله بالعلوه يمشي على كيف مدار التريله مالته. انا اخوك انا غلاب ابوي بالقطار ما شافه ما لحق يلوف منه. يا ابوياي راح الدرب ما رقي ظلت بس القمارة. السائق نزل يتدادر على كيفه ويقول شنو السالفة؟ انا كنت من دار منك كاش دارنا هيك؟ شنو انا شي صاعد لاده؟ هنا هذا الطيار خطية عطل التبريد ما طيارته. الى برج المراقبة. اسمعك اجب. المكيف مالتي عطل. وينك انت؟ انا بمدرج رقم 3. شنو ولك؟ شابك بمدرج 3. شنو لي شكو؟ إلى برج المراقبة أعمل الندى على خير. قصدي الباشا ذا عندك. يا أخويا سلامات سلامات ما في شيء. ترى الريحة قوية. like share subscribe إذا موش زحمة.